السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديالي اليوم، كما شفتوا معايا البنات، اليوم غنصايب واحد الكراطان ديالنا. هانتوما غتشوفوا معايا اليوم الكراطان ديالنا. عندي هنا البطاطا مسلوقة كما كتشوفوا معايا. راه عرفتوا البنات دابا الزيت غلاس، ولينا عي كنسلقوا في الصراحة الله، ماشي دائما، مرة مرة. ايوا هذه هي الكراطان ديالنا. عندي هنا البطاطا مسلوقة كما كتشوفوا معايا، عندي هنا كفته مصوطيه، عندي هنا البيشاميل. كما عرفتوا راه كلشي انا حيت وجدت كلشي بصراحة، عاد كنشارك معكم. راه كلشي تبارك الله كيعرف يصايب البيشاميل، كلشي عارف. يعني كديري الزبدة والطحين حتى كيطلقوا مزيان، وعاد كديري مليحة وبزار، وكتخلي البيشاميل ديالك داك الطحين حتى كيطيب صافي وكتعقد. كما كتشوفوا معايا هذا هو البيشاميل ديالنا. دابا مع البنات بنتي صايمه اليوم، وكنصايب ليها هاد الكراطان هادي، كتعجبها بصراحة بزاف. انا كنصايبها في هاد الطبسيل، ما درتها لا في ديك الطاوه لا والو، يعني حيت انا هاد الطبسيل اصلا كيدخل عندي الفران، كندخل انا هاد الطبسيل الفران. ايوا كل يديرها فاش بغا وكما بغا. غبرت عليكم البنات والله الا راني عيانه، الله ينجيكم شي شوية، والله ما تنقد نطيب. الاغلبية كنشريو الماكلة من الزنقة الصراحة الله. هانتوما كتشوفوا معايا دابا غادي ندير الكفتة ديالنا بحال هكا، غادي ندير الكفتة ديالنا بحال هكا، غادي ندير التفريشه الثانية ديال الكفتة بحال هكا كما كتشوفوا معايا. صافي البنات كلشي غلا، الله يحفظ، كلشي غلا. الدجاج 440، سميتو اللحم راه 100 درهم دابا. والله الا كلشي غلا، الله يحضر شي بركة. هذا هو البيشاميل ديالنا، انا كندير البيشاميل ديالنا كما كتشوفوا معايا. صافي البنات وغادي نزيد التفريشه الثانية ديال البطاطا، وندير عليها التفريشه الاخرى ديال الكفتة. صافي وغادي ندير الجبن ديالنا موتزاريلا، ها هي كما كتشوفوا معايا الجبن ديالي شريتو بحال ما هكا. كتجي البنات هاد الكراطان بصراحة زوينة وزوينه بزاف. كاين اللي كيبغي يديرها بالفريت، انا الاغلبية ديما كنديرها بالبطاطا مسلوقة. الفريت كيبغي يوقف بزاف، ما تنقدش نبقى واقفة ونقلي. وغنستمر بحال ما هكا، هانتوما كتشوفوا البنات. كتجي بصراحة هاد الكراطان اقتصادية وكتجي زوينة وزوينه بزاف. صافي دابا البنات غادي نضيف عليها هاد الكفتة اللي بقات كما كتشوفوا معايا. غنحاول نزرب والله الا حيت ما بقاش للمغرب بزاف وبنتي صايمه، خصني نحاول نسربي دغيا. غادي ندخلها للفران. صافي غادي ندير دابا هاد البيشاميل اللي بقى البنات كما كتشوفوا معايا. هاد البيشاميل اللي بقى ها هو كنديرو. صافي البنات غادي ندير هاد الجبن الموتزاريلا، شريته بحال هكا بصراحة كما كتشوفوا معايا. هذا هو الجبن الموتزاريلا، غادي نضيفو من الفوق هانتوما كتشوفوا معايا. صافي وغادي ندخلها للفران حتى يتحمر علينا الجبن ديالنا، تتحمر الجبن الموتزاريلا تماما. صافي وغادي نخرج الكراطان ديالنا وخليكم معايا انا دائما معاكم بلاتي ونوريكم الشكل النهائي ديال الكراطان ديالنا كيفاش جات. صافي البنات دابا كما كتشوفوا معايا دابا هي الكراطان ديالنا واجدة. هانتوما كتشوفوا البنات كي جات الصراحة زوينة وزوينه بزاف. هانتوما كتشوفوا البنات. طالعه واحد الريحة منها غزاله، والله العظيم البنات الى واحد الريحة زوينة وزوينه بزاف. وهذا هو الفطور ديال بنتي، هذا هو الفطور ديالنا المتواضع. هذه الحسوه ديال الشعير كما عرفتوا معايا، حسوه. صافي البنات كما كتشوفوا معايا الفطور ديالنا هو هذا ديال بنتي، حيت اليوم صايمه. هادو مليويات، هذه حريشه، البيض مسلوق، الشباكيه، الحليب، العصير كما كتشوفوا معايا العصير ديالنا. صافي البنات هذا هو الفطور ديالنا ديال بنتي، فطور متواضع ديالنا. ايوا ما تنساوش ليا ال partage واللايكات وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. وديروا ليا البصمة البنات، ديروا ليا البصمة، البصمة عندي قليله، ديروا ليا j'aime فضلا وليس امرا، جزاكم الله خيرا. وهذا هو الفطور ديالنا ديال ولاد الشعب. نتمنى من الله يكون هذا la vidéo ديالي كيعجبكم بزاف. انا كنبغي نشارك معكم اي حاجة ديالي درتها كنشاركها معكم. كما عرفتوا البنات والله العظيم راني عيانه، نقدروا نشريو غير الماكلة من الزنقة. كنشارك معكم الصراحة شحال مرة كنشارك معكم الماكلة، السندويش ديال برا، بوكاديوس او اي حاجة شريتها. ما كنشاركش بصراحة اي حاجة، حيت الا جيت تشارك بزاف فهمتيني، الا جيت كل مرة فيما نشري شي سندويش نشاركو معكم بزاف. المهم مرة كنشارك معكم هكا شي اكله ديالنا وصافي. المهم هذه هي الكراطان ديالنا، كنبغي نديرها البنات في هاد الطبسيل باش كنبغي نقدمها في الطبسيل، ما نحتاجش عاد ندير ليها عاوتاني شي نقطعها وداك الشيء ونحيدها نجبدها مثلا من الطاوه. كنقدمها في هاد الطبسيل هذا كما كتشوفوا معايا. جات بصراحة جات زوينة والله الا جات واحد البنه فيها رائعة. وبسلامه عليكم البنات حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. عرفتي البنات صورت كلشي الا التمر، والله العظيم نسيت التمر كاع، والله الا نسيت التمر. هانتوما كتشوفوا معايا شاريه تميرات زوينين، هانتوما كتشوفوا والله الا حطيت كلشي والتمر نسيتو البنات. هانتوما كتشوفوا معايا تميرات، حيت الصراحة الصيام ضروري التمر، ما يمكنش نفطروا البنات وما يكونش عندنا التمر فوق الطابله كما كتشوفوا معايا. والله الا ضروري نوريكم التمر، والله الا نسيتو. عرفتو حتى كتودر المغرب كتقول لي بنتي وفين هو التمر، قلت لها نسيت بنتي التمر والله الا نسيتو. ايوا هذا هما التميرات ديالنا. ايوا بسلام عليكم، ما تنساوش لي ال partage واللايكات حتى شي فيديو اخر ان شاء الله.